يا شهر رمضان لا ترحل سريعا، قلوبنا تعلقت بنورك، دموعنا تشتاق إلى لياليك، فيك سكينة الأرواح وفيك نور القرآن. يا رمضان يا ضيف الرحمة، لا تترك قلوبنا حزينة، فقد ذقنا فيك طعم الطمأنينة. يا ليالي التراويح الجميلة، يا أنفاس الدعاء في السحر، كم بكينا في محرابك، وكم دعونا ربنا فيك. يا رمضان لا تود لا، فالقلب ضعيف بعدك، والعين دامعة لحراكك. يا شهر المغفرة، يا شهر اللحظ تالا، يا شهر العتق من النار، علمتنا كيف نرجع إلى الله، وكيف نطهر القلوب. فيك سجد الأرواح خاشعة، وفيك بكت العيون تائبتي. يا رمضان يا نور الحياة، كيف نعيش بعد رحيلك، كيف نصبر على فراقك. القلوب تئن لا فقدك، والدموع تسيل شوقا إليك. يا رمضان يا أجمل ضيف، ابقى معنا ولا تتركنا، وحنا فقد وجدنا فيك السلام، ووجدنا فيك القرب من الله. يا رمضان يا نور القلوب، لا تنسى دعائنا ولا تنسى دموعنا، فنحن عبيد ضعفاء نرجو رحمة ربنا، ونخاف عذابه. يا ربنا تقبل صيامنا، وتقبل قيامنا، واغفر ذنوبنا. يا الله يا رحمن، اجعل قلوبنا نقية، واجعل أرواحنا مطمئنة، وارزقنا حتب القرآن وحها نبيته، محبة سواء. يا رسول الله يا نور الهدى، قلوبنا تهفو إليك، والصلاة عليك سلام. يا حبيب الرحمن
أسأل الله شفاعتك في يوم عظيم، يوم يقف العباد خاشعين. يا نبي الرحمة يا سيد الخلق، عليك الصلاة والسلام. يا رمضان عد إلينا، عد بنورك الجميل، عد بسلامك العليم. فنن على دعائك، السلام على سحورك، السلام على فطورك، حتى نلقاك من جديد بإذن الله يا